السلام عليكم ومرحبا بكم في الحلقه الرابعه ديال باكوم لي زوتر ماشي بحال الاخرين اللي غنتعرفوا فيها اليوم على فنان كبير مغربي تعرفوا الحياه الشخصيه ديالو وغادي نديكم تزوروا واحد لا تيراس اللي ما كاينش منها جوج في الدار البيضاء. سي بارتي. اهلا وسهلا. Comment ça va mon ami? Tu vas bien? C'est un plaisir. Le plaisir est partagé. Pas Pas comme les autres. Alors on est chez Maxime, chez lui à la maison. Que du bonheur. Mes enfants, ça c'est mes lectures entre Dan Brown et Rodriguez dos Santos. Ma fille. Et là-bas, c'est un prix que j'ai eu, ça c'est ma maman avec ma sœur. Là, c'est un prix que j'ai eu au Festival du cinéma de New York. Et mes parents. Alors Maxime, c'est un plaisir d'être chez toi, de te parler, de te revoir. Ben, quel plaisir, et le plaisir est partagé. Surtout qu'on a bzaf diel mohibat ensemble. Ben, on va pas faire des jaloux, mais on dirait pas comme les autres. d'un jour كيفاش هادي بلادي وهادي تتفيها لا انا لا الوالد الله يرحمه لا جدودي لا جدادي حنا مغاربه كما كنقول المغاربه كلنا بصفه عامه. هذا هو اللي مهم. وانا عادي حاجه وحده اللي ديما كنحمد سيدي ربي ونشكروه هي اللي تزاديت وكبرت في المدينه القديمه لان تما عرفت اشنو الحياه اشنو الجوره اشنو الكره. لينا كره كانت تلعب في الدرب وكانوا عندنا تيران في كل درب كان عنده تيران ديالو. الحمد لله شوي نوستالجيك ديال ديك الايام. nous prenait une toile nous récitions des vers. اول حاجه اي حاجه كيديرها سيدنا الله ينصرو مصلحه للبلاد وللشعب. كان الصلوح المره الاولى قلنا مبارك مسعود، حبسوا الصلوح مبارك مسعود، عاود رجع مبارك مسعود. لان انا كاينه حاجه وحده اللي هي يمكن غادي نستافدوا منها لان الانسان ما يمكنليش ينسى واحد. عندنا تقريبا واحد 800,000 مغاربه اللي عايشين مستقرين في اسرائيل اللي هما سي دي زون دافير، كاين دي سيونتيفيك لي ميدسان، والروح ديال الوطن ديالهم واخا ساكنين تما ولا ماشي حتى في امريكان. الروح ديال الوطن هذه بلادهم ما عمرهم ما كيمكن لهم ما يمكن ليناش ننساوها. راه الله يرحمه حسن الثاني كان قال لك ملي كيمشي un citoyen juif à l'étranger, qui dit qu'on perd un citoyen, mais on gagne un ambassadeur. Exactement. Ouais. C'est ça qui est important. Donc, هذه بلادنا وديانة اللي هي خصها تجمعنا ماشي تفارقنا. هذه الحمد لله بلاد التسامح. On ne peut être que fier de notre pays. Et qu'on aime la vie, la bohème. وأنا عزيز عليا نقرأ او الا ما كانش الملحون ولا شي حاجه داخله الموسيقى. عزيز عليا نقرا تو سكي ليستوار الاركيولوجي منهم الكتابات كلهم ديال دان براون، كتابات ديال خوسيه رودريغيز دو سانتوس كي كالكان دو فابولو بالنسبه ليا. ودايوغ جوج خطرات سافرت ملي كتقرا واحد الكتاب وكيعاود لك على المنطقات. وكنسافر بحال مؤخرا قبل لا كوفيد قريت لو ديرني ليفر ديال دان براون سين دو في اللي هو ممثل بين مدريد برشلونه وبيلباو. اي دونك خديت طونوبيلتي وخديت شغير ديالي ومشيت اي جي فيزيتي منهم لو موزي غوغنهايم دو بيلباو كي مانيفيك. ودونك كتعرف واحد الثقافه اخرى وناس اخرين. وهذه هي انسان كنقول واحد الحاجه يمكن لك تزيد لقدام لان هادشي كنقولها ماشي لجميع المغاربه ولكن كثريه ديال حنا فينا هذه القاعده ديال تهرس ليا الكاس. ما كنقولوش هرست الكاس هرب عليا الطوبيس ماشي جيت معطل. وكاين الناس اللي كتهضر معاك كيقول لك يا عرفت الوغ كو الا بغيتي تزيد لقدام قول ما عرفتش وكيمكن لك تتعلم. وهذه حاجه اللي تعلمت من صغري بحال ما كتكون اون كلاس ما فيها باش ما يمكن ليناش نعرفوا العالم كله ما يمكن ليناش نعرفوا الثقافات كلهم. وهذو هما الحوايج اللي هما مهمين بالنسبه ليا. لا كاينين بزاف ديال
صحابي اللي هو مستقرين اليوم في فرنسا واخا داكشي كنهضروا كيقول لي شتي اخويا واخا ايزون ريوسي دون لور في منهم واحد جاكوب ايزون ريوسي دون لور في كيقول لي شتي عاود ردني نعطيه هادشي كله عاود ردني المعيشه ديال المدينه القديمه لان هذيك هي الناس اللي كيسمعوا المدينه القديمه كيشوفوها كما كيشوفوها اليوم لا المدينه القديمه هي المدينه الاولى ديال الدار البيضاء اللي كانوا عايشين فيها المغاربه البيضاويين احرار والناس الاخرين اللي كانوا كيجيو من منطقات اخرى كان واحد التعايش كنا كنلعبوا كره كما كنقول اون ايتي بوفر باسكو نافي با ان بيان ايموبيليير سي تو مي اون ايتي ريش كولتوريلمون كانت عندنا السينما ديال المدينه سينيمات كان عندنا لافوار كان عندنا كل جمعه كنا كنقراو ماشي بحال الاولاد اليوم كلشي بالتليفون كنا كنقراو كل جمعه كنمشيو عند مول الزريعه ونبدلوا الكتبه ديال اكيم زومبلا بلاك دونك حتى والدينا كانوا كيقراو دوك لي ريفو دونك كنا متقفين ووالدينا ربونا باش الواحد يحترم الجوره ولادنا ما عمرهم يعرفوا داكشي اللي دوزنا حنا اللي هي الحياه الزوينه ملي كتحل الباب وكيبان لك الطاوه ديال الفران وكتهزها وكديها للفران وتمشي تعاود تجيب الفران الخبز من الفران هادو حويجات اللي هما طبيعيين اللي ديال التقاليد ديالنا هادو هما اللي ما بقاوش لنا انت المغربي كيحس براحته ملي كيخرج من المدينه وكيمشي لا كومبان تما عاد كتحس بالراحه نفس هادشي لازم على كل واحد اللي كيدير شي مهنه بحال اللي كيدير الالكتريسيتي خصو ضروري يعرف ليستوار ديال توماس الفا إديسون ولا من هذوك الناس كلهم دونك انا الموسيقى من غير ما جو سوي لا 6 جينيراسيون خلاها ليا الوالد الله يرحمه وجدي وجد جدي اللي هو كان لامين ديال الموسيقيين في المغرب ومن اتجاه الاخر جدي اب ديال الوالده كي شونتر في لا سيناغوغ ملي هو حتى هو من صويره دونك كانوا نيت الاليين كيجيو عنده باش يحفظوا شي نوبات ديال الاندلسي دونك انا ملي بديت كنقلب على الموسيقى الاصل ديالها والكلاسيكيه وكل شيء هو وقريت كتابات على ماشي واحد تقريبا شي 4 على ليستوار ديال زرياب وملي كتعرف زرياب من غير الموسيقى راه جاب حتى الطبخ لو كوتي كولينير اللي ما كيهضروش عليه لي زورير ديال البتي ديجني ديني كيفاش يتحط الطبله وكل شيء وحنا كيسحبنا واش فرنسا هي اللي جاب داكشي ولا الريحه هو اللي جاب داكشي كله اي دايوغ انا كنقول معاك كيعجبني ليستوار كلها اونسيان مون ريف اي جو ليسبير ان جور هو نمشي لايران والعراق لان لا ميزوبوتامي كلها سي لو بيرسو دو لا سيفيليزاسيون تما تكونت الكتابه الاولى ليكريتور كونيفورم ملي كتقرا لي زيبوبي ديال غيلغامش كي راكونت دي شوز اكستراوردينير ومن تما خرجوا الديانات كلهم لا الديانات اليهوديه لا المسيحيه ولا الاسلام كل شيء دايوغ سيدنا ابراهيم عراقي تزاد من تما وهذه كره ارضيه كلها ديالنا وكاينه العلاقه اليوم بين اسرائيل والمغرب على ما كنت نشوف بعد السنين العلاقه ما عمرها ما حبست كانت ديما التجاره والحمد لله بلادنا ما كدير شي حاجه اللي هي غادي تخرج على المواطن ولا شي حاجه خارجه على السياسه ولا شي حاجه الحمد لله المغاربه ديما كيدافعوا على القضيه الفلسطينيه وكل شيء ولكن كاين اليوم واحد لوفيرتور وكاينين دوك الناس اليوم اللي اليوم محتاجين المغاربه فين ما كانوا في العالم واليوم كاينه كما قلت واحد 800,000 ديال اليهود اللي عايشين في اسرائيل اللي كيجيو يزوروا لا بالنسبه للسياحه ويمكن يزيدوا واحد لو بلوس لينا بلادهم هذه اللي بغاها وكرهها راه بلادهم هذه هي هذا هو المهم بالنسبه لينا ماشي كالكو شوز ديكستراوردينير ما كنهضروش على لا جينيراسيون اللي مشات في الربعينات ولا الخمسينات كنهضروا على التخوازيام جينيراسيون اللي جدودهم مغاربه وهما خالقين تما والديهم ولا ولادهم خلقوا تما كتجي تهضر ما كيقول لك انا مغربي وتشوفوا بالتقاليد ملي كيكونوا العراسات خصو ضروري التكشيطه والحنه والماكله ولا بالنسبه لكل شيء دونك
وفرحانين ils sont fiers d'être marocains. Et c'est ça qui est important. Donc ce n'est qu'un plus pour nous. Pour moi c'est une fierté d'être marocain. اش نقول لك كل واحد عنده لا دي ان ديالو كل واحد عنده البصمات ديالو قال لك كرش وحده وكتخرج كل واحد كيدير بحال خمسه دونك نتمناو حاجه وحده انا كنقول يا ربي يعطينا ما نعطيو وليسونسيال هو كلنا دايزين في هذه الارض نخليو شي رساله اللي هي ديال السلام با كوم لي زوت مرحبا بك في أزور. مرحبا بك أزور. اسمح لي عافاك وي نسولك خدام هنا وي تري بيان بغينا نهضروا على ازور واش تعطينا واحد الدقيقه avec un grand plaisir. on peut y aller Avec plaisir. Salut Paco. Alors, Azour est situé au sein de l'hôtel Onomo City Center. Le nom Azour veut dire en berbère terrasse, parce que là-bas en Atlas on trouve que des belles terrasses. Il a été inauguré il y a 6 mois, exactement le 19 octobre 2020. C'était en période de post-confinement où les clients kazaouis avaient vraiment envie de sortir pour se détendre un peu après une longue journée. On voulait faire d'Azour une destination lifestyle dans la ville de Casablanca et offre en parallèle à ses clients une expérience unique autour du métissage et des cultures africaines. Alors déjà son aspect terrasse, open space, sans muraille, un jardin sans être jardin a fait que les clients de l'hôtel ou les clients habituels soient rassurés par rapport à la distanciation imposée en ces temps de garde et alerte au virus et sa variante. C'est beaucoup. Depuis l'ouverture, on a reçu à peu près 28 000 clients, soit une moyenne de 160 personnes par jour. Généralement, c'était des artistes comme Saad Mjarrad qui a fêté son anniversaire ici en terrasse, Sana Akroud, notre artiste et ami Hamid El-Hadri, Fatim Zahra El-Jouhari, Nordin El-Khmari, Sami Nasiri, bzaf. Déjà, on ne veut pas être comme les autres, où je vous dis, venez découvrir Azour, on n'est vraiment pas comme les autres. ماشي بحال الاخرين. فوالا الا كنتو نتوما ماشي بحال الاخرين ولا عندكم بلايص ماشي بحال الاخرين ولا خدمه ماشي بحال الاخرين ولا شي حاجه كديروها ماشي بحال الاخرين اتصلوا بينا ودوز معنا في باكم لي زوتر ماشي بحال الاخرين. الحلقه ديال اليوم تسالات تلاقاو السيمانه الجايه على السيمين بروجين.